سيروم ولا زيت ووقتاش تستعمليه وعلى حسب واش مشعر. اللي راهي حابة هذاك l'effet brillant على les cheveux ديالها، يعني هذاك l'effet تاع ال gloss اللي يشد لها toute la journée، ما عليك غير على هذيا Glycolique Gloss تاع la marque Elvive. اللي عندهم تساقط الشعر وحابين شعرهم يخلف لهم، كاين هذه زيت تاع شعر تاع la marque ميا، تخلصوها رخيصة par rapport لهذيك ميال، مخدومة بزيت اكليل الجبل. وكيما على بالكم لي اكليل الجبل يطول الشعر mais aussi ثاني كيخلف لك هذوك الشعرات. جوزو الزيت تاع الفازلين، وكاين بزاف اللي ما على بالهمش بلي زيت تاع الفازلين تستعمل على الشعر وهي راح ت protéger لك les pointes ديالك، يعني اللي عندهم vraiment les fourches ما عليكم تانيك غير على زيت الفازلين، تقدروا تزيدوا تقراو عليها. اللي شعرهم جاي ناشف mais راهم يحوسوا حاجة اللي à la fois ما تكونش زيت mais تكون en forme de crème، كاين هادية la crème تاع la marque Dessange اللي بزاف مليحه، وهاديه c'est l'une des meilleures marques اللي تقدروا تستعملوها اذا عندكم شعركم جاي ناشف. اللي يعانيو بزاف من شعرهم اللي يكون بزاف مزيت، un sérum اللي ماكوش راح تندموا عليه اللي تنفيستيو فيه هو Kera Green تاع la marque Kera Gold. اشفاو toujours هذا اللي مخدوم ب l'aloe vera، او رايح يغدي لك الشعرات ديالك، يعني les pointes من تحت ومن الفوق ماهوش رايح يزيت لك اذا ديريه في la racine. اللي عندهم شعرهم جاي déshydraté، يعني مخصوص الماء ماشي مخصوص الزيوت، كاين هذايا le sérum تاع Top Magique اللي داروه جديد تاع la marque Rosano. Le sérum اللي ننصح les cheveux blonds، يعني اللي دايرين un balayage ولا اللي شعرهم في الصفر ولا même في ال gris، Kera Gold تانيك هذا اللي جاي sans sulfate. وكيما على بالكم بلي les sérums كامل يجوا sans sulfate، mais عندكم هذايا جاي silver اللي ماهوش راح لك شعرك. قولي لي اذا راكي حابة ندير لك une partie 2 وين ندير لك فيها les crèmes اللي جايين sans rinçage على حسب كامل الانواع تاع شعر.